ايه الحكايه يا هندسه؟ فهمنا ايه القصه وايه المشاكل اللي بتقابلنا في العربيه الام جي 6 وشبيهاتها. هي المشكله في العربيه ام جي 6 شبيهه للعربيه زد اس بالظبط. موضوع العربيه زد اس حضرتك عارف ان هي مشهوره بكسر الراديتير. رغم ان هي عاليه شويه. بالظبط. والام جي 6 برضه مشهوره بكسر سربنتين التربو. ده عشان هي عربيه وشها واطي شويه. مش كده؟ طب ايه السبب ان سربنتين التربو ما سربنتين التكييف والراديتير وسربنتين التربو الثلاثه مع بعض مجموعه واحده؟ صح. اشمعنى سربنتين التربو بقى؟ قول لي، اشرح لنا بقى انت. اشرح لحضرتك. انت اكيد مش بتسالني. دي سربنتين التربو وده الصدر اللي هي بتقعد عليه. حلو. وراها هنا يبقى في سربنتين التكييف جميل. وقدامها الراديتير. صح. بس الراديتير متعلق على المشقبيات دي، حلو. ما بيبقاش قاعد على الصدر اصلا. وسربنتين التكييف نفس الموضوع على اللوكات دي، بيقعد على اللوكات دي. المتثبت في الصدر هي سربنتين التربو. عشان كده هي اللي بتتكسر. مش كده بقى؟ هي تعتبر زي جزء اساسي من الصدر. بالظبط. هي المفروض السربنتين التربو ليها ودن هنا بتربط لوكين هنا كده. يمسكوها. طبعا اللوك اللي هنا مكسور. حلو. الودن اللي اللوك راكب فيها مكسور. حلو. دي اصلا خبطه. جميل. دي سليم. ماشي. ده هنا اللوك بيركب فيها وبيركب في الصدر على طول. ماشي. بتتكسر ليه بقى؟ ايه السبب؟ لان دي القواعد بتاع الراديتير من تحت. تمام. دي بتبقى كده في العربيه. ماشي. دي لو العميل خد مطب، خد حجر، اي حاجه جت في الودن دي، طبعا بيزق السربنتينه لفوق بتتكسر الودن دي او الودن دي على حسب الخبطه في انهي اتجاه. يعني اللي بيتكسر الود وساعات الجزء ده. بالظبط. الجزء الزد الجانبي. كده كده بيتكسر، بس بيكسر معاه بقى السربنتين التربو، ما بيأثرش على الراديتير ولا سربنتين التكييف، عكس الزد اس. الزد اس امال ايه المشاكل بقى اللي بتيجي كتيره قوي طالما الموضوع بسيط قوي كده؟ شويه فايبر بيتكسروا وخلاص. ما هي المشكله بقى لما الودن دي بتتكسر بتنور. اول حاجه بتنور لمبه التشيك انجن في التابلو، بتبرجل الموتور. في سنسور موجود مرتبط بالموضوع ده؟ مش سنسور، ما هو دايره الضغط بتاعت التربو دلوقتي ما مكسوره، الضغط بيطلع بره ما بيخشش على الموتور. يعني على طول عشان هي اتحركت من مكانها. بالظبط. ما فيش هواء داخل التربو لحد الكافي بتاعه. حلو. بس السحب بيضعف، الموتور بيبرجل، لمبه التشيك انجن بتنور. تمام. دي بقى علامات التربو ان هو اتكسر خلاص. طب لو كمل ايه اللي هيحصل؟ لا مش هينفع يكمل لانه هيعطل التربو خالص. طب لو مشي لغايه اقرب مركز مش ليه؟ مشكله، عادي يمشي، وممكن يمشي بقى يوم لحد ما يجي تاني يوم، مش مشكله. لكن لو مشي بفتره طويله هيعطل وظيفه التربو، هيحتاج يغير تربو كامل. يعني التربو هيبوظ في الاخر. هيبوظ لو مشي على فتره طويله، التربو يبوظ. تمام. لكن مش مشكله لو راح بيها مشوار جه على المركز، العربيه مش هتعطل.